السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة على قناة تعلم معنا. اليوم في درس جديد وهو عن طريقة تسجيل صوت احترافي وطريقة إزالة الأصوات المزعجة من التسجيل الصوتي. قبل البداية تنسى أخي الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتتوصل بكل جديد. اولا تقوم بتحميل هذا البرنامج اوداسيتي وهو افضل برنامج مجاني لتعديل الصوت. ستجد رابط تحميله اسفل هذا الفيديو. تقوم بتحميله مجانا وستجد ايضا طريقة تثبيته، يعني فيديو طريقة تثبيته. الان طريقة التسجيل: تقوم بالدخول الى البرنامج بطريقة عادية. الان تذهب الى هنا، كما ترون هنا ترى الميكروفون الذي ستسجل به الصوت. لنفترض انني ساسجل بهذا الميكروفون. تقوم بتسجيل عليه، تقوم برفع قوة صوته. الآن تذهب إلى هذه الاختيار الثاني وتجعلها ستيريو، يعني هنا يقوم بتسجيل الصوت بطريقة ثنائية، يعني في حال إن قمت بتسجيلها مونو سيتم تسجيل الصوت على جهة واحدة من السماعات. أنت تقوم بجعلها ستيريو. الآن طريقة التسجيل هو الضغط هنا، لكن قبل بداية أي تسجيل للصوت تدع 5 ثواني، من 3 يعني إلى 5 ثواني دون تسجيل أي صوت. مثلا بعدها الآن أبدأ بالتكلم، ثم عند الانتهاء من التكلم تذهب إلى هذا الخيار ثم تضغط على ستوب. الآن لماذا تركت هذه 3 ثواني دون أن أتكلم؟ تركتها حتى يقوم برنامج بالتعرف على الصوت الذي يوجد خلفي، مثلا زقزقة العصافير أو السيارات أو أي شيء من هذا القبيل. تقوم أنت بتحديدها هكذا، ثم تذهب إلى Effect، تنزل إلى هذه، تقوم بالنقر عليها ثم تضغط على هذه. بعدها تقوم بدبل كليك حتى تقوم بتحديد كل الصوت، ثم ترجع إلى Effect، ترجع إلى نفسها ثم تضغط على OK. كما ترون يتم خفض بعض الموجات هنا ويتم تصفية الصوت. كما ترون هنا أصبح خط واحد، كما ترون يعني صوت صافي من الضجيج الخلفي. الآن طريقة تحويل هذا البروجي إلى ملف صوتي: تضغط على Export الأوديو، تضغط عليها. الآن تختار اسمه، مثلا لنفترض أن هذا اسمه عشوائي، لحظة فقط. تقوم بوضع في مكان ما، تختار أي جودة تريدها، مثلا MP3 أو WAV، يعني تقوم بتحميله. أولا تحميل ملف بسيط سيطلبه منك، كما ترون يطلبه منك. تقوم بتشغيل الواي فاي الخاص بك، تقوم بتحميله، أو بإمكانك تحويلها WAV، مثلا بصيغة WAV 32 أو 16 علي، يعني حسب إرادتك. تقوم بالضغط على انجستري، هنا تختار اسم، يعني تلك الاشياء ربما لا تحتاجها. المهم تحتاج انت اسم الاوديو، ثم تضغط على اوكي وسيبدا بتحويله الى، يعني تاكد قبل التحويل انك تقوم بالتاكد من انك قمت بتحديدها كامله حتى يتم تحويل الصوت كامل. الان طريقه اضافه صوت خارجي: كما ترون قمت باحضار ملف صوتي، تقوم بوضعه. كما ترون يظهر لك الملف الصوتي، يعني تقوم فقط بتطبيق الخطوة التي قلتها لك قبل قليل، وهي قبل تسجيل الصوت تدع من 3 إلى 5 ثواني ليلتقط الميكروفون الصوت الذي تحتاجه، يعني صوت السيارات أو أي شيء من هذا القبيل. المهم صوت لن تحتاجها أنت في الفيديو، يقوم بإزعاج فقط. مثلا يعني تجد مثلا هذا المكان، يعني عند تسجيلك ستجد 3 ثواني أو 5 ثواني، يعني حسب تسجيلك. تقوم بتحديدها ثم Effect، ثم هنا Prendre Profil du Bruit، ثم تقوم بتحديدها مرة أخرى، ثم هكذا، ثم أوكي، وسيتم إزالة الضوضاء من الصوت. تقوم بإكسبورت الأوديو. هذه هي الطريقة، سهلة جدا. أتمنى عجبتكم الطريقة. يعني سأضع في درس لاحق طريقة التسجيل بالكامتازيا وطريقة إزالة الضوضاء بالكامتازيا فقط بدون أي برنامج أوداسيتي، لكن ليست احترافية كبرنامج أوداسيتي. المهم هنا نكون وصلنا إلى نهاية حلقتنا. لا تبخلوا علي بلايك، سبسكرايب القناة. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.